السلام عليكم. قبل ما نبداو ليكزارسيس ديالنا متنساوش تابوناو في لاشين اي لايكي لا فيديو. على بركة الله. قالوا لنا le 1/1/2005 l'entreprise ABC a fourni les informations suivantes. Maintenant, frais de constitution 5 000, fonds commercial 100 000, immeuble 200 000, matériel industriel 200 000, camion 100 000, matériel de bureau 10 000, stock de matières premières 20 000, créances clients 5 000, la banque 100 000, la caisse 20 000, capital 280 000, emprunt 300 000 et dette fournisseur 180 000. Galolina travail à faire, élaborer le bilan de départ pour le 1/1/2005. D'accord. On va le bilan d'Yanna. On trace le bilan comme d'habitude. Ah ouais, déjà tracé. Maintenant, la colonne d'actifs et la colonne passif. D'accord. On va le classement des éléments d'actifs. On a l'exercice, les frais de constitution. Les frais de constitution, ce sont des frais engagés lors de la création de l'entreprise. الناس ملي كيبغيو واحد الشركه ملي كيبداو لا création d'une nouvelle entreprise كيخلصوا واحد les frais de constitution, par exemple comme le droit d'enregistrement, حقوق التسجيل وحقوق le droit d'enregistrement, حقوق التسجيل, timbre, par exemple. D'accord. Les frais de constitution داخلين في les immobilisations en non valeur. كنديروا بعدا كاين اول حاجه في لاكتيف l'actif immobilisé, la rubrique d'actifs immobilisés, dans la section les immobilisations en non-valeur. داخلين في هاد الحويجات les frais de constitution. D'accord. كاين le compte frais de constitution حطينا la valeur ديالو. Après les immobilisations en non-valeur, عندنا les immobilisations incorporelles. Les immobilisations incorporelles هما الحويجات اللي intangibles, intouchable, même الموسينج. عندنا كاين هنا في l'exercice قالوا لنا fonds commercial. Fonds commercial, ce sont des éléments incorporels, par exemple la marque de l'entreprise. D'accord. كاين عندنا كنحطوا les immobilisations incorporelles et aussi عندنا le compte fonds commercial. Après غندوزو les immobilisations corporelles comme les immeubles, matériel industriel, camionnettes. D'accord. كنحطوا les immobilisations corporelles. أول حاجة نحطوها هي les immeubles. لحقاش خاصنا نحترمو l'ordre ديال البلان كونطابل. les immeubles عندنا le compte bâtiment. هاد les immeubles داخلين في les bâtiments, le compte bâtiment. حطينا la valeur ديالها. Après عندنا قالوا لنا خداو واحد الماتيريال اندستريال. ماتيريال اندستريال كاين لو كونت ماتيريال ها حطينا لا فالور ديالو. ابخي قالوا لنا خداو واحد الكاميونيت. كاميونيت عندنا لو كونت ماتيريال دو ترونسبور حطينا لا فالور ديالها. ابخي خداو واحد الماتيريال دو بيرو. matériel de bureau فاش داخله في لو كونت موبيليي دو بيرو. هاي حطينا لا فالور ديالها. داكوغ. هنا سالينا لي زيليمون ديال لي زيموبيليزاسيون كوربوريل. ابخي كاين لاكتيف سيركولون. لاكتيف سيركولون هما الحويجات اللي ما كيديباسيوش لينا لاني في لونتربريز كندخلوهم في لاكتيف سيركولون. il circule. شنو عندنا باغ اكزومبل؟ عندنا لو ستوك دو ماتيير بروميير. ستوك دو ماتيير بروميير كنحطو لا سيكسيون ديال ستوك نكتبو هذاك لاكتيف سيركيلو. ستوك عندنا لو كونت ماتيير بروميير. ستوك ديال ماتيير بروميير عندنا لو كونت ماتيير بروميير حطينا لا فالور ديالها. ابخي غندوزو قالوا لينا عندهم واحد الكريونس كليون. كريونس كليون سيتادير واحد لو كليان بعنا ليه اون مارشانديز ا كريدي. هاد لوبيراسيون كتدخل في كريونس د لاكتيف سيركيلون. لي كريونس د لاكتيف سيركيلون هي حطينا لا سيكسيون ديال الكريونس د لاكتيف سيركيلون. عندنا لو كونت كليون ها هو حطينا لا فالور ديالها. اي اونفان في لاكتيف تريزوري اكتيف داخله فيها لو كونت بانك اي لو كونت كيس. عندنا هنايا قالوا لنا لا بانك 100,000 اي لا كيس 20,000 ما حطينا. هنا غنكونوا سالينا كاع لي زيليمون داكتيف. غندوزو ديريكتومون لو كلاسمون des éléments passifs.
اول rubrique كاينه في الباسيف الفينانسمون بيرمانون. الفينانسمون بيرمانون فيها لي كابيتال بروبر داخل فيها لو كونت دو كابيتال لو كابيتال سوسيال. هنايا عاطينا لو مونطون دو كابيتال 280000 ها حطينا لا فالور ديالو. ابخي قالوا لينا خداو واحد لومبران بيان سور يكون من لا بنك امبران اوبري دي ايتابليسمون دو كريدي. هاد لوبيراسيون داخله في ديد فينانسمون في لا ديت لي ديت دو فينانسمون كاين لو كونت امبران اوبري دي ايتابليسمون دو كريدي ها حطينا لا فالور ديالها. ابخي لا ديرنيير اوبيراسيون قالوا لينا فورنيسور c'est-à-dire خداو اون مارشانديز ا كريدي خداوها مع الفورنيسور ا كريدي. هذه داخله في الباسيف سيركولون. باسيف سيركولون كنحطو لا سيكسيون باسيف سيركولون اي عندنا لو كونت فورنيسور 180000. هنا غنكونو سالينا لي زيليمون باسيف اي بيان سور غنجمعو لو توتال ديال ليليمون داكتيف اي ليليمون باسيف اي خاص تخرج لينا ليغاليتي اونتر لو باسيف اي لاكتيف اونتر لاكتيف اي لو باسيف. لقينا 760000 درهم 760000 درهم. هنا نكونو سالينا ليكزارسيس ديالنا. ما تنساوش تبارطاجيو لا فيديو افيك فوز امي اي بون كوراج. الله يعاون.